السلام عليكم الإخوان، حياكم الله أصدقائي الحرفيين المبتدئين والحرفيين. شوفوا أخوتي، أنا جيت لها عند هذا الأخ هذا، تلقى مركب لي شي plomberie هذا sanitaire هذا، ولاح لي في الواتساب بأن هذا راه دابا اللي كنت تشوفوا كان داير خارج هكا، ما كيرومش له الحيط، ال coude من داخل شي شوية عوج، وحتى البياسات كاين هذا النوع هذا اللي كما قلنا ها انتم كتشوفوا، هذا كبير على هذا من شفتوه، هذا صغير وهذا كبير. مع علم ان نقصت من هذا هو الاول وما عطانيش، عقب جبت واحد اكثر منه نقصت منه عاد عطا. واللي كاين ثاني هو الكويب بقى هارب لينا هذا من هذه البلاصة هذه. شوفوا دابا هذا شتيه، شو هذا كيدير في الخدمة ديالو وشو هذا كيدير في الخدمة ديالو. بعد ما انا رديت ال coude، غير عوجت ال coude ليها، يعني الانسان يحفر ال coude ديالو بحال هكا باش يجيبو ميزان. انا حفرت ال coude ديالي من الجناب من هنايا حتى تا ولا راهي من هنايا دار كما قلنا باش يشد ليا الميزان، باش يشد ليا باش يرجع ميزان. ها هو هذاك الشويه اللي كان خاصو هو هذا الشويه، هذا هو اللي كان خاصو، ها هو رديتو تقاد، وهذا تا هو تقاد. ولكن ضروري خاصك تجيب النوع اللي يكون صغير. هذه هي في الحالات اللي ما عطاكش، الا ما عطاكش باش ما يبقاش هاد اللعيبة défaut هذا، راه ملي كيولي هادشي خارج منا وهادشي كيما شفتوا ما شاء الله sanitaire مزيان، ما خصوش يكون ال défaut. دابا راه ان شاء الله ملي غنركبو نوريكم ما يبقاش هاد المشكل هذا، ونلوح لكم في الواتساب تشوفوا كيفاش كان في الاول. وحياكم الله جميعا. هذه معلومة بسيطة للاخوان جميعا، هي ماشي بسيطة بسيطة لانها راه كتخلي مشاكل للناس. هذا هو ال défaut اللي دوينا عليه، شفتوه دابا ما بقاش خارج من هنا، لا من هنا ولا من هنا، هذاك المشكل تيكون حاجة مزيانه.